بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم ولا هم والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. سبحان الله. سبحان الله. قل ولقد أوحي إليك وإلى الذين لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سبحان الله. سبحان الله. عمر دراز हो गया. سبحان الله. بل سبحان الله. سبحان الله. سبحان لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سبحان الله سبحان الله لئن أشركت سبحان الله بل الله تعبد
الله. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. क्या बात क्या बात. والسماء مطويات بيمينه سبحانه الله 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 سبحان الله سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله